شوفوا مليح، شوفوا مليح، ها شوفوا اليوم واش رانا في la date، شوفوا واش رانا 12، صح، هذه عندها ساعة ملي وساعه. شوفوا مليح، bon، شوفوا مليح تصاور، شوفوا bien تصاور، نعاود نواسيكم بالتصويره. شوفوا مليح تصاور، راكم تشوفوا فيها ما كان حتى علم تاع حسيبه ولا تاع واش عيطوا لها، المهم ما كان حتى علم كبير. خي كنت تشوفوا مليح، هذه تاع اليوم. bon، نزيد نجوز لكم، ما كان حتى علم يا اخي تاع طويل، صح، دوك نزيد نجوز. شوفوا مليح، ما كان حتى علم يا اخي كبير، صحيتو. دوك نزيد نجوز لكم، شوفوا مليح، ما كان حتى علم طويل يا اخي، صحيتو. دوك نزيد نجوز لكم دوكاتيك. شوفوا هاد la vidéo من مصدر مؤكد، أكثر من 10 ملايين متظاهر في كل متر من يا جماعة، صح. شوفوا مليح هاد التصويره، bon، شوفوا مليح هاد la vidéo، هادي عنده 2 سوايع ملي دارها، شوفوها مليح، دوك نسمعها لكم. ها bon، شوفوا شوفوا، راكم تشوفوا les drapeaux باش تعرفوا بلي هادي قديمه. هادي راك تسمع الغنية، دوك نعاود نجوزها لكم en direct يا اخي، صح، une vidéo. دوك نوريكم واحدة اخرى تانيك. شوفوا كلش خرطي هكذا، دوك نوريها لكم. السلام عليكم الشعب الجزائري، السلام عليكم يا مواطنين، السلام عليكم جيش الشعب الوطني، السلام عليكم الامن الوطني الشعبي، والسلام عليكم يا شبيبة الجزائر. بعد ما شفتوا هذيك les scènes اللي خديتهم هادوك في les réseaux sociaux في فيسبوك، شفتوها يا اخي هذيك في la page، واش ورا تصاور، ومن بعد هاتيك ورا la vidéo تاع اليوم كيما خرجوا. بصح واش نسى، واش ما نسى، ما وراش فاش تكلخ في اسمع يا القايد. هذه اولتها les drapeaux تاع حسيبه وتاع علي لابوانت الله يرحمه تاعهم كاع، هذيك ماشي في اليوم، هذيك باينة بلي قديمة la vidéo. حب يقول هذا trafic راهم يتجبدوا في les anciennes vidéos القدم، راهم يجبدوا في les vidéos القدم ويمونطيوهم ب les vidéos جدد ويقولوا لكم شوفوا الامة لا تجري، شوفوا الشعب، شوفوا الشعب. بصح دوك تشوفوها تاع اليوم، دوك تشوفوا واش فيها تاع اليوم. الجمعة 108. هذه تاع اليوم، oui هذه تاع اليوم. بصح اللي كان يصور علاش ما كملش يصور من جهة الكارفور في les trois chemins، في les deux chemins تاع اللي تروح لعبان رمضان واللي تحبط لاليتي، علاش ما صورش؟ parce que تماك اللي حبس، تماك اللي حبس الغاشي، كاين غير هذيك la ruelle، هذيك الزنقة برك اللي فيها الحراك، ما كاش من جهة اخرى. la poste فارغة، ومن جهة الاخر تاع لاليتي حبست تماتيك، حبست في الكارفور هذاك les trois chemins، فهمتوني؟ بين زنيقه وزنيقه وزنيقه، تماك اللي خلاص الحراك. على الشعب على بها ما قدرش يوصل بعيد باش ما يتكشفش، parce que تماك اللي حبس كانت غير هذيك الزنيقه اللي فيها الحراك. بصح دوك نوري لكم الشعب الجزائري، دوك نوري لكم الحراك تاع الصح تاع le 22/2/2019، ونوريكم الحراك تاع 2019 اللي نحينا فيه العهده الخامسة. هكذا نتوما يا وشر ديما، دوك نوريكم الحراك تاع الصح هكذا ونولي لكم. يقول شتو هادوك هاد la vidéo، شتو عجبتكم؟ هادي في 2019، هادي في 2019 يا اخي، هادي قبل ما نحينا العصابه، هادي في وقت كانت العصابات مازالت يا اخي، ومن بعد كي فات العصابة ودرنا رئيس الحمد لله. بصح شتو شكنتو، شتو وين كنتو؟ راكو تشوفوا في هذيك الفليشه كنتو حاكمين غير هذيك الزنيقه، بهذيك الزنيقه اللي درتو ال circuit تاع ديدوش مراد ودرتو ال circuit تاع la Grande Poste، هذا ما كان. وثلاث سوايع ودخلتو للدار وخلاص وجبتو الاستقلال هكذا، زوج سوايع عييتو. يا اللي حابين يدير النظام يقعد برا حتى كيجيب النظام، حتى كيجيب الاستقلال. حنا قعدنا وخرجنا كل يوم حتى نحينا العصابة ووصلنا رئيس، والحمد لله دخلنا رانا نخدمو والجزائر الجديدة تطلع، وان شاء الله الفوق 19 جوان، فهمتوني؟ وبيكم ولا بلا بيكم الفوق يجوز يجوز، بيكم ولا بلا بيكم يا الشرديمه. واللي حاب يدير نضال يديرو كل يوم، هيا سي يخرجوا كل يوم، هيا باش العالم باسره يعرف بلي الشعب الجزائري كاع راهو ضد تبون وراهو ضد عبله وراهو ضد الارهاب وضد العسكر وضد الجيش وضد les généraux. اخرجوا كل يوم. طب ما خرجتوش كل يوم انتوما شرديمه، احنا ربحناكم. باش تزيدوا تعرفوا البلدان كاع يخدموا مع تبون، كاع راهم يخدموا اليد في اليد مع تبون، هكذا رانا متحدين حنايا، احنا الاقلية والصامدين رانا متحدين. الاقلية نتوما يا الشرديمه، حنا الاكثرية رانا ساكتين ونخدموا بلادنا ونربوا ولادنا ونبنوا بلادنا ونعيشوا في بلادنا ونتحيوا لبلادنا. تحيا الجيش، تحيا الامن الوطني، وتحيا عبله، ça va يحيى عبله، يحيى عبله هكذا. هاي المرخصات اخرجوا كل يوم نديروا النظام، التصعيده ديروا التصعيد، زوج سوايع، زوج سوايع دخلتوا للدار كي الجيجان، زوج سوايع باك ما قدرتوش تقعدوا. ها ما تامنوهمش يا الشعب الجزائري، هاكو شفتوا ب la preuve ما كان والو، هذيك الزنيقه برك. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا رئيسنا تبون حفظه الله ورعاه، تحياتي واحتراماتي وتقدير الجيش الشعبي الوطني والامن الوطني الشعبي. شكرا.